ما إن وقعت هجمات 11 من سبتمبر عام 2001 على مركز التجارة العالمي حتى اتخذتها أمريكا كذريعة لما أسمته بالحرب على الإرهاب، فخاضت حروبا في عدد من الدول العربية والإسلامية، وارتكب جنودها مجازر بشعة في حق الإنسانية دون أن يتم تقديمهم للمحاكمة. أترى هذا غريبا؟ الأغرب من كل ذلك أن أمريكا كعراب للحضارة الغربية التي تحكم العالم المعاصر تدعي تبنيها لقيم الحرية والديمقراطية ونبذ العنف والتعصب والكراهية، كما تعتبر نفسها الراعية لحقوق الإنسان، فتخرج في كل مناسبة وغير مناسبة لتدين وتستنكر وتشجب ما تسميه بانتهاكات حقوق الإنسان في الدول الأخرى، ناسية أو متناسية تاريخها الأسود الذي قام على ملايين الجثث والأشلاء في أسوأ جريمة إبادة بشرية عرفها التاريخ. في فيلمنا الوثائقي هذا سنصحبكم في رحلة إلى تاريخ أمريكا الدموي الذي قام على إبادة الملايين من سكان القارة الأصلية ألا وهم الهنود الحمر. ابقوا معنا. نرحب بآرائكم ومقترحاتكم التي تتوافق مع سياسة قناتنا فيما هو مرتبط بالمواضيع التي من الممكن أن نعرضها عليكم. شكرا لكم. في عام 1492 اكتشف الرحالة الشهير كريستوفر كولومبوس أمريكا عن طريق الصدفة أثناء محاولته إيجاد طريق للإبحار إلى الهند، لتكون تلك بداية اللعنة على الهنود الحمر السكان الأصليين لأمريكا. استقبل الهنود الحمر كولومبوس ورفاقه بترحاب، وتعاملوا معهم كضيوف وأكرموا وفادتهم، علموهم الزراعة والصيد وأقطعوهم ما أرادوا من الأراضي، غير أن الأوروبيين قابلوا ذلك الإحسان والكرم باللؤم والخبث، فبدأت نفوسهم تتوق إلى أرض الخيرات تلك لاستعمارها وإبادة سكانها، فبدأوا بتصوير الهنود الحمر ككائنات همجية منحطة، وأشاعوا عنهم الكثير من الأساطير التي تصورهم كالزومبي ومصاصي الدماء، بل وصفوهم على أنهم وحوش لا تعقل ولا تفكر وتأكل بعضها، حتى إنهم كانوا يأكلون زوجاتهم وأبنائهم كما ورد في إحدى الكتب الإنجليزية عن الهنود الحمر، ليكون ذلك المبرر للمذابح البشعة التي ارتكبوها في حقهم. بدأ الأوروبيون الهجرة إلى أمريكا ولم يكونوا على استعداد للتعايش أو تقاسم الأرض مع السكان الأصليين، بل وضعوا نصب أعينهم إبادتهم وطردهم من أراضيهم. هكذا بدأ الصراع بين المستعمرين والهنود الحمر، لكنه كان صراعا غير متكافئ على الإطلاق. ففي مقابل الأسلحة البدائية التي استخدمها الهنود الحمر في مواجهة الغزاة، استخدم الأوروبيون أسلحة الدمار الشامل لإبادة الهنود الحمر. كتعبير عن شكرهم للضيافة الهندية، تفنن الأوروبيون في ابتكار واستخدام كل ما هو جديد لإبادة السكان الأصليين وإذلالهم. فبحسب ما ورد في كتاب السجل الأسود لأمريكا، عندما وصلت عصابات البيض إلى أمريكا، وجدوا مناجم للذهب ومساحات هائلة من أخصب الأراضي بحاجة إلى ملايين الأيدي العاملة التي تعذر عليهم تدبيرها من أوروبا. هكذا فكر الغزاة في استغلال الهنود الحمر، فبدأت أسوأ تجارة في تاريخ أمريكا، ألا وهي الاتجار بالبشر، إذ كان يتم خطف الأطفال والشباب من مختلف أنحاء أمريكا وبيعهم إلى أصحاب المناجم والمزارع، كما تم إرسال بعض منهم إلى أوروبا لعرضهم في مزادات يشرف عليها الشمامسة. قد لقي هؤلاء المستعبدون الكثير من الإهانة، فقد كان الإسبان يرفضون السير على أقدامهم ويتخذون من ظهور الهنود الحمر مطايا لهم، أو يجلسون على محفات يتناوب الهنود على حملها. ليس هذا وحسب، بل كان على الهنود الحمر أن يحملوا فروعا من الأشجار الكثيفة الأوراق لحماية السادة البيض من لفح الشمس. كان آخرون يستعملون أجنحة الإوز كمراوح لترطيب الجو على الراكبين، كل ذلك بحسب ما ذكر المؤرخ الأمريكي هيوارد زين. لم يقتصر الأمر على الأطفال والشباب، بل وصل الأمر إلى الفتيات اللواتي زاد الإقبال عليهن، فهن يعملن في خدمة البيض نهارا ثم يستخدمن كوسيلة لتحقيق المتعة الجنسية ليلا. غير أن نظام السخرة القاسي إلى جانب سياسة التجويع التي اتبعها الغزاة قد أفضت بالكثيرين إلى الموت بسبب العمل الشاق في سبيل رفاهية السادة البيض. ومع فشل المستعمرين في استعباد الهنود الحمر الذين قاوموا تلك الحملات الممنهجة بكل ما أوتوا من قوة، بدأ الأوروبيون شن حرب الإبادة الشاملة ضد السكان الأصليين.
عند الحديث عن الإجرام الأوروبي في التعامل مع الهنود الحمر على مدار عقود طويلة، يحتاج الأمر إلى عشرات من مقاطع الفيديو حتى يمكننا ذلك من الإلمام بتلك الحقبة القاسية من الزمن، والتي أفضت إلى فناء شعب كامل عن بكرة أبيه. لذا سنحاول الحديث باختصار عن بعض ملامح تلك المذابح التي ارتكبها الأوروبيون في حق سكان أمريكا الأصليين. استخدم الأوروبيون أحط الوسائل وأقذرها لإبادة الهنود الحمر، فيذكر بعض المؤرخين الأوروبيين أنه كان يتم طعن عشرات من الهنود ويقتطعون من أجسادهم كي يختبروا بذلك مدى حدة نصالهم. كذلك كان يتم مطاردتهم ونصب الأفخاخ لهم واصطيادهم كالحيوانات، كما كان المستعمرون يعمدون إلى إشعال النار في أكواخ الهنود الحمر في الوقت الذي ينتظرون فيه خارج الأكواخ لاصطياد الهاربين من النيران بالرصاص، في حين يتم القبض على النساء والأطفال لاتخاذهم عبيداً واغتصابهم كذلك. يذكر أحد الهولنديين أن الأوروبيين لم يتوقفوا عند هذا الحد، بل كان يتم ربط بعض الأطفال على ألواح من الخشب وذبحهم أمام أمهاتهم، كما كانوا ينتزعون أطفالاً آخرين من أحضان أمهاتهم وتقطيعهم إرباً ثم رمي أشلائهم في النيران أو النهر أمام عيون أهاليهم. أما عن أسوأ أسلحة الإبادة الشاملة التي اتبعها الأوروبيون للقضاء على الهنود الحمر، فهي الأسلحة البيولوجية، إذ لجأ الأوروبيون إلى نشر السموم والأوبئة والأمراض الفتاكة في أفعال تخالف كل قيم الإنسانية التي يجعلون منها ذريعة الآن للسيطرة على مقدرات الشعوب والأمم. إذ كان الأوروبيون يقومون بتسميم آبار المياه التي يشرب منها الهنود، وبحسب ما ورد في كتاب أمريكا والإبادات الجماعية، كان أحد زعماء الهنود الحمر ويدعى تشيسكياك يدير المفاوضات مع الإنجليز بعد واحدة من الحروب بينهم، وقد دعا الإنجليز القبائل الهندية لشرب الأنخاب تعبيراً عن الصداقة الخالدة بين الأمتين، وبحسن نية شرب الهنود من الكؤوس دون أن يدركوا أنها مسمومة ليسقطوا صرعى تحت أقدام من وصفوهم بأنهم أصدقاء. كان المستعمرون يعمدون إلى إرسال الأطعمة والبطاطين والمناديل إلى الهنود الحمر كهدايا، دون أن يدرك هؤلاء أن تلك الهدايا ملوثة بأمراض فتاكة كالطاعون والكوليرا والجدري والحصبة والخناق والتيفود، لتنتشر تلك الأوبئة كالنار في الهشيم بين الهنود الحمر، وتقضي على أعداد هائلة منهم دون أن يجدوا حتى من يقوم بدفنهم. بل وحتى الموتى لم يسلموا من تلك المجازر الوحشية، فقد كانت الطقوس الدينية الخاصة بالهنود الحمر تقضي بدفن الذهب والأحجار الكريمة في بطون موتاهم، فكان الأوروبيون لفرط جشعهم يستخرجونها من بطون أهاليهم وأحبابهم. وكما هي عادة المستعمرين، فقد أوجدوا القوانين التي تضفي الشرعية على جميع مجازرهم، بل إن أحد تلك القوانين كان ينص على إعطاء الرجل الأبيض مكافأة مجزية إذا ما قدم فروة رأس هندي أحمر. أجل، فلم يكتف الغزاة بقتل السكان الأصليين، إنما كانوا يعمدون إلى سلخهم والتمثيل بجثثهم دون رحمة. كما تذكر المصادر التاريخية المهتمة بهذا الشأن، فإن أندرو جاكسون رئيس أمريكا السابع والذي تحمل ورقة $20 الأمريكية صورته حتى الآن، كان من عشاق السلخ والتمثيل بالهنود الحمر، حتى أنه أقام حفلة سلخ وتمثيل وصل عدد ضحايا تلك الحفلة إلى 800 رجل. كان يأمر بحساب عدد قتلاه بإحصاء عدد أنوفهم وآذانهم المقطوعة. أيضا فهناك تمثال جونيبيرو سرا الذي بني لتخليد ذكرى مدير أحد أكبر معسكرات الموت ضد الهنود الحمر، حيث كان يقوم بتعذيبهم وشنقهم بالجملة، ولا غرابة في ذلك، إذ كان يتم معاملة أولئك السفاحين كأبطال وطنيين أسسوا الحضارة الأمريكية بعد قضائهم على عناصر الشغب من الهنود الحمر الذين كانوا يمثلون خطرا كبيرا على الدولة. استمرت مقاومة السكان الأصليين للغزاة على مدار 4 قرون طويلة، ليتم بعدها القضاء على الهنود الحمر. وقد اختلفت المصادر في أعداد القتلى، وإن كان بعضها يذكر أن عدد الضحايا بلغ 112 مليونا من السكان الأصليين، أو ما يعرفون يومنا هذا بالهنود الحمر. أبيدت معهم العديد من الحضارات مثل الأزتيا والمايا والبوهاتن وغيرهم، وهكذا أسدل الستار على أسوأ جريمة إنسانية عرفها التاريخ. بالرغم من قضائهم على السكان الأصليين، لم يتوقف الأمريكيون الجدد عن تشويه صورة الهنود الحمر، حيث تم تصويرهم على أنهم حيوانات مسعورة وقتلى متوحشون كانوا يستهدفون الأوروبيين الأبرياء المسالمين.
حتى إن المجازر التي قاموا بها كان لديهم ما يبررها، فهي مجرد أضرار هامشية ضرورية أو غير مقصودة لتأسيس الحضارة. ماذا إذن عن الأسلحة البيولوجية التي عجلت بفناء الهنود الحمر؟ حتى تلك كان لها ما يبررها، فلم يكن الأوروبيون على علم بخطورة تلك الأوبئة الفتاكة التي أبادت الهنود الحمر بسبب فقرهم للمناعة الكافية. أنت عزيزي المشاهد، هل ترى أي فرق بين الهولوكوست النازي ضد اليهود والهولوكوست الغربي بحق الهنود الحمر؟ شاركنا برأيك عزيزي المشاهد.